عادة ما نطلع بعد العملية على أساس نكلم أهل المريض ونوعا ما نبشرهم بالنتائج، لكن مريضنا اليوم للأسف أهله مو معاه، وافد. خلينا نشوف جاهز ولا لا. خطورة العملية تقريبا 30 إلى 40%، فإذا سوينا عملية حق شخصين واحد منهم يعيش والثاني يموت. مريض عمره 30 سنة. لا، ما عنده أهل بالكويت. عنده انفجار في الشريان الأبهر أو الشريان الأورطي، اللي هو أكبر شريان طالع من القلب ويغذي باقي أعضاء الجسم. بالرغم ان في انفجار، ولكن اخر طبقه من الطبقات اللي تكون الشريان هذا ما زالت ما انفجرت. اذا ارتفع ضغطه شوي، اذا عصب، اذا تحرك، اذا هذا وزاد الضخ وزاد الضغط، راح تنفجر اخر طبقه وراح ينزف ويموت بلحظتها بحزتها. الحالة هذه تعتبر حالة طارئة جدا جدا جدا. كل دقيقة تمر فيها خطر على المريض. الله يستر وياخذ بإيدنا، لأن خطورة العملية عالية جدا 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 جدا. وياخذ بإيدنا لأن خطورة العملية عالية جدا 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 جدا. اضطرينا ان احنا في البداية نوصل المريض لمضخة القلب الصناعية، ننزل درجة حرارة الجسم إلى 20 سيليزية. وقفنا الدورة الدموية تماما خلال 14 دقيقة. خيطنا جزء من التيوب اللي احنا استعملناه لاستبدال الشريان الأورطي المهتك. بعدين شغلنا المضخة، بدينا ان احنا ندفي الدم والجسم. خلصنا باقي الشغل على ما صار الجسم دافي، وقفنا المضخة الصناعية وعاد القلب للضخ بشكل طبيعي. طبعا الحين لأن احنا وقفنا الدورة الدموية لمدة 14 سنة، الشيء اللي نخاف منه اللي هو جلطة في الرأس. بس من الحين لين يصحى من البنج، الجراح عادة ما يكون حاط على قولتهم ايده على قلبه. جاهز؟ توكل على الله. شنو باغي اقول؟ مش خلينا نروح نشوف مريضنا مال ذاك اليوم اللي صورته وياي. ايش رايك؟ يلا نقوم. شلون امورك؟ سلام. سلام. شلونك؟ اموره الحمد لله. الحمد لله وايد زين. بالرغم من كل الظروف. انا قلت حق يدي. ايش قلت له؟ قلت له الحاله. انزين. كان البارحه يقول لي قال هاي يبا صار على مريضكم. زين زين. هاي الكل يسال عنه. ها؟ السلام عليكم. السلام عليكم. شلونك؟ زين؟ Good morning بابا. How are you? زين؟ الحمد لله. السلام عليكم، صبحك الله بالخير. الله طال عمرك.
وين بابا؟ ون. مشكور. أنا ينسى. السلام عليكم. طلع من المكان الغلط. ما يطلع ون. قاعد بالكرسي. السلام عليكم. السلام عليكم. ازيك سمير؟ احنا لقينا المنطقة كلها، الجزء اللي هو لسه طالع من القلب منفجر، فالحمد لله استطعنا ان احنا نبدله، والله اخذ بيدنا. الحمد لله الحمد لله. ان شاء الله ممكن على اليوم نحاول نوديك الجناح. اوكي. انا كويتي. السلام. تامر على شيء؟ الله يسلمك. السلام عليكم. Can we remove? 360 ml. Nothing. Protocol. Yeah. Good morning, ladies. How are you? How are you? Good morning. How are you? And your third friend here. How are you? Thank you. Don't raise your hair. Really? You like it short? It's better. It fits you better. Much better. I appreciate your opinion. Yeah. But you like her more. What the ladies say? Younger? Okay, خلاص. إن شاء الله. Better this. خلاص. We agree. 3 opinions. خلاص. Full of muscle. Thank you. Yeah, who's with me today? You're not with me. No one is with me. Okay. Unfortunately. Have a good day. أطباء تخدير من صربيا. هم الجنود المخفيين الصراحة، والجنود المجهولين اللي ما حد يشوفهم، ما حد يدري عنهم، مساكين. إما يخدرون المريض أو يحطون بالهم على المريض وهو مخدر بالعناية المركزة. أعضاء مهمين من الفريق الجراحي اللي يحط باله على المرضى بعد عمليات القلب مفتوح. تبي تطالع ولا تبي تصور؟ ها؟ شو راح تشرح لي؟ وانت تعال. تبي تطالع الكاميرا ولا تشرح لي؟ زين شلون برسم احط لك ستاندنج ستول بعد؟ تبيني اقعد؟ لا خليك كذي زين؟ هذا القلب، هذا الصمام الاورطي، هاي الشرايين التاجيه، هذا الشريان الاورطي. هني هذه يودي حق الرقبه، الايد هني ينزل حق الجسم. زين التمزق او الانفجار كان بهذا الجزء. زين فانا جيت شنو سويت؟ ما فتحت المريض، لان اذا فتحت المريض خفت ان الانسجه اللي ماسكه الانفجار نوخرها عن الانفجار ويبدا ينزف وخلاص ما اقدر اسيطر على المريض. فوصلت المريض من الشريان الابطي، هني هذا بالايد بالكتف يصير هني. فوصلنا المريض بالمضخه الصناعيه، وبعدين على طول اول ما فتحت وصلت التيوب حق الجسم، وشغلنا ماكينه الضخ الصناعي. وبعدين شنو سويت؟ بعدين نزلنا درجة حرارة المريض إلى 20 درجة سيليزية، وقفنا الدورة الدموية، قصينا هذا، وبعدين جبت تيوب بلاستيك، وهي خيوط بلاستيك مسوينها على شكل تيوب. التيوب تقريبا هذا سمكه، وخيطنا هذا. طبعا هذا الجزء وديناه حق الفحص المجهري، وهذا التيوب خيطناه صارت وصله، أساس أن الدم يطلع من القلب ويصعد للجسم، للرأس والباقي الجسم. السلام عليكم. الحمد لله. وبتاكل تمشي؟ ممتاز. لا الحمد لله، ضغطك زين، نبضك زين الحمد لله. وبتاكل، بتمشي، بتعمل تدريب التنفس. ممتاز. مار عليه ان شاء الله حبيبي. الله يسلمك حبيبي. الحمد لله.
المرضى اللي يصير عندهم انفجار او مشاكل بالشريان الاورطي للاسف ما نقدر نحن نفتح لهم فتحه صغيره. ف يعني الفتحه مالته يمكن من رقبته لاخر، اللي هي الفتحه القديمه مال جراحه القلب، غير عن اللي نسويهم هالايام. فالمريض هذا متى ما التئم الجرح اعطيه نوع من الانواع الدريسنج اللي هو الغيار اللي يحطه على الجرح، يخلي شكل الجرح يكون احلى وافضل، ويمنع الجرح من انه يصير شكله بلكي وكبير. We have the Sika Care dressing. Yes, we have. Can I have one? Can you please? شوف شكله شفاف. فعلى حسب حجم الجرح، بعدين هذا يلزق على، مثلا اذا قلنا انا عندي جرح هني، يلزق على اساس انه الجرح شكله في النهايه يصير احلى. عاده نعطيه حق المرضى بعد مرور شهر من العمليه. من نعم الله علينا ان الوزاره موفرت لنا كل الاشياء اللي احنا نحتاجها، حتى لو كانت اشياء خلينا نقول تجميليه اكثر مما هي علاجيه، ولكن الف حمد وشكر. لم تؤل الوزاره والمسؤولين اي جهد في توفير كل ما يحتاجه المريض.